يا هل ترى عمين متكلين على الدعوة بالديمقراطية، بيقدموا 10 للمساكين وبياكلوا 90%. يا هل ترى عمين متكلين على الدعوة بالديمقراطية، بيقدموا 10 للمساكين وبياكلوا 90%. وعمين متكلين عدكاكين، خلوك يا لبنان يا بيي، موزع متل ركوي على فناجين، قهوة عنار الموت مغلي. عمين متكلين عالكاكين، خلوك يا لبنان يا بيي، موزع متل ركوي على فناجين، قهوة عنار الموت مغلي. كلنا بلبنان مظلومين، إسلام ودروز ومسيحيين، ما عاد فينا كل 10 سنين نعمل حرب كرمال شخصية. كلنا بلبنان مظلومين، إسلام ودروز ومسيحيين، ما عاد فينا كل 10 سنين نعمل حرب كرمال شخصية. تنبطل بلبنان مختلفين، عقلية الفينا خطر عالكل، لازم نغير، لازم نغير، لازم نغير هيك عقلية. وعمين متكلين عالكاكين، خلوك يا لبنان يا بيي، موزع متل ركوي على فناجين، قهوة على الموت مغلي.